حسيتوا بشيء غلط او نحن تجاهنا شيء غلط؟ هلا هيك بلا مجال. بس انا هلا اهرب من القنابل، انا هلا اهرب من القنابل، شو بتعمل فيني؟ هلا اذا انا هربان، انت هلا هاجم علي وانا هربان فين بطلع بس شو بتعمل فيني؟ نحن بس انت بتصير نحن بنقرب.